ما كنطلبوا والو، كنطلبوا انكم تكونوا فرحانين، تسكنوا في احسن projet. تخيل معايا في الخميسات 15 مليون، فهمتي؟ يعني رقم 25 مليون وفيها 10 المليون ديال الدعم، هي الحلم ديال المغاربه، حيت المغاربة ملي خرج الدعم ديال 10 المليون كان كيسحب لهم غير بحال هكا، يعني appartement ب 25 غيحسبوا لهم ب 15، هادشي اللي كان كيحسب لهم. جاو الارض الواقع ما لقاوهاش، ولكن حنا بغينا نجيبوها لهم، فهمتي؟ نجيبوها لهم في كازا. تخيل معايا غير 20 مليون وكتاخذ السكنة اللي هي خيره، سواء جديدة ولا في اسفي، احسن بلايص، حداك البحر، حداك ال centre ville، résidence fermée، يعني مسدوده، sécurisée، كتكون معزز مكرم، مساحات كبار، حداك كلشي، حداك centre commercial، حداك محلات تجاريه. شي غير projet اللي هو زوين. اسفي كتقطل عندك دوبليكس، جوج appartements، نيشان كتشوف في البحر. يعني كيبقاو مشاريع اللي هما صراحة واعرين ديال السكنة وكيبقاو رخاص مقارنة مع داكشي اللي كنقدموا لكم. بزاف ديال الناس يعني غادي تسولني، غادي تقول لي انا عازب نقدر نستافد من الدعم؟ داك انت عازب كتقدر تستافد من الدعم. واش الى ارملة كتستافد من الدعم؟ كتستافد من الدعم. يعني شكون اللي ما كيستافدش من الدعم؟ الوحيد اللي ما كيستافدش من الدعم هو اللي déjà كان مستافد من شي دعم عنده شحال هذا، ما عندوش شي ملك اللي هو سميتو، ولا ما عندوش الجنسية المغربيه. هادو ناس ما كيستافدوش من الدعم. هذاك الشيء بغيت نقول للناس اللي غيستافدوا من الدعم، اللي غياخذوا من عندنا مثلا في الخميسات ولا في اي projet، خصنا نردوا البال لواحد القضية اللي هي مهمه. مثلا ملي ياخذوا ديك الديور ديال الدعم ما يمشيش يكريوها. كنقول لكم انا غتاخذوها، انت خديتو الدار دابا في 2024، 5 سنين ديك الساعة غيولي عندكم الحق تكريوها. يعني حتى 2029 غتجي مع المونديال تبغي يدير الكراء ليكم، تطلع عليه مزيانه، يعني بخيره. donc ما تكريوهاش حيت راه حصلوكم كريتوها ولا خرقتوا اي حاجة في القوانين. قراو مزيان، يعني دخلوا لل site ديال دعم السكن.ma، قراو مزيان دوك الشروط اللي حاطين، راه ممنوع عليكم تكريوها. حيت الا شدوكم كيقول لك رجع لي ديك 10 مليون كاملة اللي عطيت، فهمتي؟ الدار كتكون خلصتيها ب 20، هي دايرة ب 30، ملي كتجي كتبغي دير ليها رفع الرهن، حيت الدار اللي خديتيها كريدي ما كتكونش ديالك، كتكون ديال البنكه، يعني البنكه كتكون دايرة واحد الرهن. انت ملي كتجي كدوز 5 سنين كتبغي تكتبها في السمية ديالك، دير رفع الرهن، ما كيبغيوش. ديك الساعة كيقول لك كنتي كاريها وكنتي دير، رجع لينا فلوسنا. ويقدروا يزيدوا لك شي مليون ديال ال pénalité والعقوبات، وهذه غتولي في 11 مليون وزياده. donc بغيتكمش تطيحوا في هاد الحوايج هذا. داكشي علاش كنشرح لكم الدعم. كتبقى واحد الحاجة اللي هي مزيانه بحال هادو. مثلا اسفي، تخيل معايا دابا كندويو على دوبليكس، يعني 72 متر، وعندك سكنه لتحت، فهمتي؟ يعني عندك الصالون كبير، عندك جوج صالونات في الدار، عندك ثلاثة الحمامات، كتطلع في الدروج، finition، داكشي خيالي. يعني البحر كاين غير حداك، كيبان لك البحر. كيبقى واحد ال projet اللي هو واعر، يعني مستحيل باش تلقاه الا كون ما كاينش فيه داك الدعم ديال 10 المليون، مستحيل تلقاه بهذاك الثمن. يعني انت 30 تلقى معك ب 20، راه ما كايناش. بحال دابا ال projet مثلا ديال جديده فيه الدعم القديم ديال 5 المليون، كون ما كانش فيه الدعم القديم ديال 5 المليون، ديك ال appartement اللي كنبيعوها حنا ب 20، ديك راه غتشريها ب 25 مليون، فهمتي؟ donc عندنا حتى محلات تجاريه. بغيتي تاخذ مثلا في اسفي عندنا مكازات كبار كاين، في جديدة عندنا محلات تجارية صغار. يعني بعنا ديال 14 مليون، بعنا ديال 16، بعنا ديال 17، دابا عندنا ديال 23 مليون. حتى الناس اللي باغيين يستثمروا، باغيين يديروا واحد البيروات، عندهم البيروات حتى هما اللي جاو في الرشنوار. اما الناس اللي باغيين يستثمروا في مونديال، باغيين appartement كبيرة نواصر، يعني يستثمروا ويكريو ال touristes، كيتسمى بحال لوطيل، كيديروا Airbnb. الناس اللي عارفين هاد ال Airbnb application عارفين علاش كندوي. كاين المستثمرين حتى هما كبار، الناس اللي باغيين يشريو بقع مثلا 120 مليون، تقام عليه 120 مليون، كيبني كامل في ست appartements، جوج محلات تجاريين، كيبيعوا وكيشيط فيهم واحد 100 مليون ديال الربح، حتى هما عندنا. وكنشكركم على مشاهده الفيديو هذا، وان شاء الله نكملوا معكم التتمة ونبقاو نشرح لكم كل مرة شوية في الدعم حتى تفهموا ان شاء الله. شكرا.